انتبه شويه. دونك باش نديرو لي كوتاسيون كنفيكسيو في الاول لي بوين اللي غادي تكون فيهم لا لين دو كوت. غادي تكون هنا واحد لا لين دو كوت، هنا واحد لا لين دو كوت، هنا واحد لا لين دو كوت. الوغ اون فوا نكمل نرجع لبلاصتي، نكليكي دو فوا. فوالا هنايا كتعطيني ديريكتومون لا لونغور ديال كل. هنا لي فيناتر عطاتنا لا لونغور ديالهم ولا هوتور ديالهم. الا بغيت هاد لوبسيون نحيدها، هاد لو شوا نحيدو، ماشي مشكل نحيدو. هنا نقول له دير عطيني غير نقول له نافيشي با لا هوتور دو لوفيرتور. لا دابا ما غاديش تجي هذه خصنا نديرو لها. هنا غادي نقولوها لها عاوتاني، نضر لكم صافي ما غاديش تعاود تجي. دونك ندير الاخرين. ندير لي فيناتر الاخرين واللي نمشي هنا نمشي لا سويت. نعاود كوتاسيون. سيلونس. فوالا دونك هذه هي الطريقه ديال لا كوتاسيون. في الاول كنكوطيو لا فاصاد بلي زوفرتور ديالها. والداخل كذلك كنكوطي ان كوتي، كنكوطي واحد الجهه اوريزونتالمون واحد الجهه فيرتيكالمون. ندير تكست ديالهم نقدر نكبرو ولا نصغرو. الوغ كاين واحد لوبسيون ديال لا كوتاسيون اوتوماتيك. يلا نلقاها. سميتها اكسترا. كوتاسيون اوتوماتيك. هاد لي كوتاسيون اوتوماتيك غادي نشوفوهم شي خطره سا مارش شي خطره سا مارش با، ولكن حنا غادي نشوفو هنايا اسكو سا مارش. غادي نقلع كاع لي كوتاسيون. édition sélectionner toutes les cotations. Je vais sélectionner le dessin. Documentation, cotation automatique, cotation extérieure, côté ouverture, extrémité de l'ouverture, taille du trou, taille du trou de mur, cotation générale. On chauffe, est-ce que ça marche? Out. Donc, documentation, extra documentation, cotation automatique, cotation extérieure. Maintenant,
عطاني لي كوتاسيون ديريكتومون واخا هادي مزيانه هاد لوبسيون. انا غادي نشوف غادي نعاودو. كنسيليكسيونيو تيبان سيليكسيونيو لو ديسان ديالنا دوكيومونطاسيون اكسترا دوكيومونطاسيون كوتاسيون اوتوماتيك كوتاسيون اكستيريور. دونك غير هنا كتقول له مثلا من ليكستريميتي ليكستريميتي ماشي من وسط لا فيناتر ولا من ليكستريميتي ديالها ليكستريميتي ديالها. لا طاي دو ترو دو مور يعني ديال لا فيناتر ولا ديال لا بورت عطيني لا طاي ديالهم. اون كوتاسيون جينيرال. دونك هنا غادي نديفيني له ان اليمون مثلا من هنا لهنا تعطيه واحد الاليمون من هنا وتفاليدي. هذه اوبسيون مخيره ça facilite le travail. Donc نعاود sélectionner documentation extra documentation cotation automatique cotation extérieure. نوري له ان تراجي نوري له واحد لو كوتي اما هذا اما هذا نوري له واحد لو كوتي اللي باغي نكوتيه ونكليكي في الاكستيريور كليك غير اون فوا. دونك فوالا نقدر نكتب دي تكست. جو في ديزاكتيفي هاد لو كالك بور باش مثلا لا دال بغيت ندركها بغيت باش ما ديرونجينيش. نقدروا غادي ندير كاين حتى الانتيريور. دونك جو في ديزاكتيفي هاد لو كالك ماسكي لو كالك. هادوك لي بوتر ولا دال قلعتهم ولكن غير ماسكيت لو كالك ياك. شفتو هاد لوبسيون في اوتوكاد ديال ماسكي لو كالك شايفينها. دونك حتى هنا كاينه. دونك جي ماسكي ديريكتومون باش ما يديرونجينيش في الخدمه. لي كوتاسيون انتيريور ما نعرفش شي خطره يصدقوا شي خطره غادي نشوفهم واش الا يصدقوا. فوالا اوبسيون لان الكوتاسيون انتيريور ما كنديروش بزاف كنديرو واحد هكا وواحد هكذا. دونك اوبسيون ولا دوكيومونطاسيون اكسترا كوتاسيون اوتوماتيك كوتاسيون انتيريور. هاد النوع هذا هاد لي اون با كوتي لي كوش. غادي عطاها وزاد لنا واحد شويه ديال لي ديتاي اللي ما باغيينوش. دونك لي ديتاي اللي ما باغيينوش نقدروا نمحيوه. الا كاين دي كوتاسيون اللي ما عندنا ما نديرو بهم. هاد انديس مين جات من لهنا. سمحوا دونك عطاتني في هاد لو كوتي. ندير له هكذا اون زون دو سيليكسيون sélectionner هاد لي كوتاسيون sélectionner les cotations dans la zone de sélection. بحال كامله. دونك ما قدرتش نيزولي هاد لي كوتاسيون ما قدرناش نيزوليهم على هذا. سيبريمي
ما تسيليكسيوناتش باش تسيبريما بالطلابيه، ما تسيليكسيوناتش. صافي هنايا سيبريميو. هذيك الفان ديال لو مير معليش نسبها. شوفوا اسكو سا مارش. سيليكسيوني. ما بغاش يمحيو. دونك لا كوطاسيون انتيريور كيما كان الحال ماشي ما فيهاش بزاف، تقدر تكون ان طراجي منا، اون كوط منا، وحده منا. كوطاسيون انتيريور بصح. واش تناقص كذلك لي تكست، هادي كونسيديري كوم كويزين. دونك بور écrire ان تكست نرسم له الكادر ديالو ونكتب، نكليكي على برا. دونك الى كبير شويه نقدر نصغرو. غير جو في لو سونطري. سونطري. اكسيتيرا. هادي سي شامبر. شامبر. هيا جو لو سونطر. بغينا نقصولها. اكسيتيرا. شنو باقي ناقص؟ Je vais équiper les objets. On a gagné qu'à les objets. Les éléments de cuisine, مثلا هذيك c'est une cuisine. Les éléments de cuisine غادي ندير un levier simple. هنا كتحدد لو بوين دانسيرسيون، تانسيريه منا بغيت تانسيريه. حنا بغينا يشوف منا. بغينا يشوف هاد الجهه. اوكي فوالا. بغينا نديرو هنا ان ال، واحد الال مثلا. هذا ال. هذا
هاد الآل هذا نجيبو مع نيشان معاه. هذا نقدر إلا بغينا نكبروه شوية نجيبو نيشان مثلا مع هاد انا بغينا نديرو دي الثلاجة لا كويزينيير دوطر ايكيبمون دو كويزين. ولا دي زيتاجير نديرو مثلا دي زيليكتروميناجي. هنا اون كويزينيير. ايوا تبعو ترونسلاسيون. الوغ شنو نقدر نزيد هنا ملوك هنا واش نقدر نزيد نزيد واحد لاطاب دونك لي طابل لي طابل فيرام لي طابل قبل فيناتر هما لي طابل. لا كاين واجدين كاينين ديسبوزيسيون هنا مزيانه. تيباه هادو دي طابل اما سيركولار اما ريكتونغولار. الا درت دي كوب كلشي غادي يخرج في لي كوب عاوتاني. كلشي كيتجينيرا اوتوماتيكمون غادي يخرج. دونك نديرو شي كوب تكون بيان نشوفو كلشي. فوالا كلشي زيكوبمون كنشوفهم اون كوب اون بلون. هاد الخوا هذا لي كالك لي ديزاكتيفيتهم وصافي. لي كالك لي ديزاكتيفيتهم ما بانوش. لا بارتي سانيتير حتى هي عندها لي زيكيبمون ديالها.
سانيتير. دونك إلا كان ربما هذاك صغير شويه ديك لاتوش نديرو غير هاد فوالا. إلا كان شي بتي لافابو يتزاد هنايا ولا العكس، هذا يجي هنا. ان بتي لافابو. دونك هذا جا كبير. سيبات هذا جا كبير، نقدر نصغر شويه لي ديمونسيون ديالو. مثلا عجبتني هاد نصغر شويه في لي ديمونسيون. معليش. دونك هذه اون ديسبوزيسيون اللي عجباتو شي ديسبوزيسيون يديرها. واه راني بديزاكتيفي هنا لي كالك. واه تقدر. الثلاجة وقيلا قلبناها. بيان سور الفو كوريجي الثلاجة حنا قلبينها. تشوف ليه دونك غير تصحح وصافي. نفتحوها في البلان حسن. هذه ثلاجة كبيرة بزاف ديال القزارة ياك. ها من بعد غادي نعطيكم واحد لا بيبليوتيك دوبجي ارشيكاد، انترودوير في ارشيكاد فيها لي زوبجي. وي كاين شي خطرات وقيلا هنايا هكذا. كاين اللي فيهم دي زوبسيون ديالهم. كاين بعض لي بحال هذا فيه دي زوبسيون ديالو.
زوبسيون ديالو فيه. مثلا يقول لك النوع ديال الروبيني اللي بغيت تشوازي، النوع ديال واش ديال جوج ولا ديال واحد. لا كولور ولا لو ستيل ديال لو بوا. واخا شحال الساعة شحال؟ باش دونك باقي لنا واحد شوية. الوغ ملي كتكمل دونك هنايا كنت ديزاكتيفيت لي بوتر و ديزاكتيفيت لي دال. غادي نرد كاع لي كالك دروك. اوبسيون دوكيومونطاسيون كالك اكتيفي تو لي كالك افيشي تو لي كالك. انا دروك كيرجعو كاع لي كالك. الوغ ملي كمل الرسم هاني درت الفونداسيون درت لي كوتاسيون درت السميات. وشنو ندير شنو باقي لي ندير؟ regrouper le dessin, regrouper le dessin pour l'imprimer. Regrouper le dessin pour l'imprimer. هاد لي دار نبدا نديزاكتيفيوها باش ما ديرونجيناش. عندها علاش تبقى في لامبرسيون بيان سور. لا ما نديروش هنايا هذاك حتى 3 دي ما نديروش هنايا. الكارلاج هو تعطيلو شي ماتيريال ديال الكارلاج وصافي. تعطيلو شي موديل ديال الكارلاج. دونك انا نديزاكتيفي هاد كنا كريينا اون فاساد انديبوندونت ياك عندنا في لي فيديو. هاد لا فاساد غادي نعطيها ان كالك بوحدو. كنا كريينا ان سميتك سميها علاش كريينا هاد لا فاساد انديبوندونت؟ خاطر لا فاساد لا كوب في الاول درنا اون كوب ها هي ولا لا فاساد انديبوندونت. في الاول درنا اون فاساد هذه ماشي انديبوندونت لكن هذه الى انديبوندونت. علاش كرييناها؟ ملوك علاش كرييناها؟ شكون يقول لي علاش كرييناها؟ وي شكون يقول لي علاش كرييناها؟ فوالا الا مشيت هنا هما خرجوا لي سومال. مثلا انا نمشي نمحي هاد لابارتي ديال لي سومال انا محيت الفونداسيون انا لي ديبوندونت. هاد لي ديكوراسيون اللي خربت فيهم راه هاد لي بوطو كذلك راه خربت فيهم راه خربت الفونداسيون. دونك هادي سي فاس بور اون كري اون فاساد انديبوندونت باش نمحي اللي بغيت. تلاحظوا هنايا هادي لي بلو اكسبتابل هاد انديبوندونت. ما غاديش هادي ديرها في لامبريسيون تامبريميها هكا ياك. في لي بلون ما كتشوفوش هاد النوع هكا لي فاساد هكا الرجلين وهذا نو. دونك هكا كتكون مي اون ا بي موديفيي باسكو لي انديبوندونت. هي فاساد انديبوندونت ولكن باش نديرها اون انديبوندونس توتال خصني ندخلها في ان كالك ديالها. دونك هنا غادي نكريي ان كالك نوفو كالك فاساد نوفو كالك. الوغ ندخل كلشي في داك لو كالك فاساد. غادي نلقاه هنايا بالك ها هو صافي ندخلوه في لو كالك فاساد
كل شيء خصو يدخل في لو كارت فاصاد. كل شيء خصو يدخل في لو كارت فاصاد. دروك هذا il est totalement indépendant. alors غادي هاد لا دال je vais désactiver le calque ديال le calque دال. حتى هاد لي بوتر ça dérange غادي نديزاكتيفيهم. واخا الا ديزاكتيفيت هاد لو كالك ديال لي بوتر، الا ديزاكتيفيتو ما غاديش يبقى يبان وي، ولكن غادي ياثر لي على الفونداسيون ما يبقاوش فيها دوك لي بوتر. دونك شنو خصني ندير؟ كريي ان كالك بالنسبه لي لونغرين ولا. دونك هنا غادي نكريي ان كالك دوكيومونطاسيون كالك نوفو نكتب فونداسيون هكذا. لونغرين دونك غادي نولي نافيشي لي كالك. هاد لي بوتر اللي هنا في لا فونداسيون كي ندير سيليكسيونيهم مره واحده. دونك كنمشي غير نكوشي هنا بوتر سيليكسيوني توت لي بوتر وندخلهم في لو كالك اللي درتو دروك. فونداسيون سميتو فونداسيون صاي. دابا نقدر نديزاكتيفي هاد لو كالك. راني علاش كنديزاكتيفي هنا في الريد شوسي؟ علاش كنديزاكتيفي هاد لو كالك؟ بوركوا لو ديزاكتيفي؟ راني في الريد شوسي غادي نديزاكتيفي لو كالك ديال لي بوتر. علاش؟ فوالا لان غادي يخسروا لي فوالا ماسكي لو كالك. ولكن هنا خصهم يبانو. الوغ غادي نكريي اون امبرسيون اون بريزونطاسيون. هنا افيشي نريد لونجسترمون.